ابني وين رفقاتك؟ كيف ما في حدا؟ ما في حدا برا؟ ما في حدا منهم، انت ما عزمت كل شباب الحارة؟ اي والله يا ابي عزمتهم كلهم. يا باطل، ومين بده ياخذك على الحمام؟ شلون بدك تروح وتيجي بلا عراضة؟ إيه لكن هي اختك وابنها ما خلت حدا يجي لعنا. ولك يا حرمة قيمك من اختي وابنها، شو دخلهم بهالقصة؟ يا بي بجوز راحوا لعند نصري. نصري؟ شو بدهم يروحوا يعملوا عند نصري؟ ما نصري كمان عرسه اليوم يا بي. هلا شباب الحارة بدهم يتركونا ويروحوا لعند نصري؟ ليش مين هو نصري لحتى شباب الحارة يفضلوه عليك؟ لا لا، القصة فيها إنا. وشلون نصري بيعمل عرسه اليوم؟ ليش انت مالك قايل له انه اليوم عرسك؟ والله ما بعرف يا بي، شو بعرفني؟ والعقيد ابو ادهم عزمته؟ اي والله يا بي، هو وكل شباب الحارة، بس هذا نصري مو بكون اجيره للعقيد، فبجوز ما قدر يتركه ويجي لعنا. لا حول ولا قوة الا بالله، شو المصيبة هي؟ وشو العمل هلا؟ بيادر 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 شمس العادية، بيادر شمس العادية، ما تربح الا صبية، ما تربح الا صبية، ما يربح الا الغلاب، ما يربح الا الغلاب. عقيد، معقولة ما حدا اجى لعنا من الشباب منوب؟ انت بترضاها عقيد بترضاها؟ والله ما بعرف شو بدي اقول لك يا ابو صفوان. نصري عزم شباب الحارة ولبوا العزيمة، ما فيني اقول لهم روحوا لهون وتعالوا هون. طيب وهلا شو الحل؟ ما بعرف. معيتك عقيد، بركي بيجوا شوية من هالشباب لعنا على البيت. والله بدك تعذرنا يا ابو صفوان، الشباب ما حدا منهم حيرضى يروح على عرس ابو وضاح مو معزوم عليه. منين الحكي عقيد؟ مين قال لك مو معزوم ابو وضاح؟ هو بذات نفسه. لك يا رجال، ابو وضاح كبير الحارة، ما في عرس بيصير بالشام ولا برات الشام الا بنعزم عليه. هلا بدك الشباب يروحوا على عرس كبيرهم مو معزوم عليه؟ لك يا عقيد الله وكيلك، قلت له لصفوان يعزمه زي عمك ابو وضاح، بس بركي نسي. شو هالسلبي هاي؟ شو نسي ما نسي؟ المختار بنتسى يا ابو صفوان. بعدين مين هو صفوان لينسى ابو وضاح؟ الاصول انت تروح تعزمه، صح ولا لا؟ بعدين ما صار شيء. إذا بدك يصير له عراضة روح جيبه، بيعملوا له عراضة هو ونصري وبياخذوهم على الحمام بيحمموهم وعلى بيت أبو شومان بيحلبوا لهم. شو هالحكي عقيد؟ معقولة يعني ابني يجي يروح على الحمام بمعية نصري ويروح يقص شعره عند أبو شومان؟ ليش شو بو نصري يا أبو صفوان؟ مو ابن الحارة؟ مو بني آدم؟ بلا بس يعني. بس شو؟ أخي اللي عندي قلته، عقلك براسك بتعرف. خلاص خلص عقيد خلص بجيبه لهون. عجل لكان قبل ما تروح العراضة، راح أخرهم كرمالك. خلص عقيد كلامك فوق راسنا. الله معك. خليه يجيب بيشته معه. ماشي ماشي. حجيت الحجاج نجله، حجيت الحجاج نجله، والقمر سلام عليه. اللي يا أبي.